السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي، اليوم في هذا الفيديو نشرح لكم، ماشي انا اللي نشرح لكم، اسماعيل مان، باش تعرف اذا روحك piraté ولا مش piraté. تبع الفيديو مليح باش تعرف روحك، وتبع الفيديو، تبع الفيديو لحظة بلحظة وطبقها كما راح يقول لك باش تعرف روحك اذا راك piraté ولا ماكش piraté. مع اسماعيل مان كلش سهل، الهاكر الجزائري. تبع معنا خوتي. بزاف يقولوا لي كيفاش نعرف رواحنا رانا تبيراطينا ولا لا، و est-ce que كاين طريقه باه نعرف روحي راني piraté ولا لا. يا اخي العزيز، في الوقت هذا واحد ما يحشيلك. كاين des options جدد كيما ال zéro clic، وكاين طرق اكثر ذكاء، معناه قادر تكون piraté وماكش عارف اصلا. لكن اهم شيء يا اخوان، ديما نقولها، فعلوا دائما المصادقة الثنائية ودير كلمة سر قوية جدا، يعني فيها رموز الى اخره، وماشي برك تبقى télécharger في التطبيقات الغير معروفة. لازمك دائما تنزل تطبيقات موثوقة من App Store او Play Store.